يمكن المطبخ المغربي مشاهدينا من أكثر المطابخ تنوعا في العالم، ولعل ما يميز الأكل المغربي هي المأكولات الشعبية اللي هنعرفها من ضيفتنا واللي بتعرف عليها المغاربة على اختلاف المناطق، وباتت ثابتة وحاضرة في كل بيت مغربي. وبيعتبر المطبخ المغربي يمكن الأول عربيا وإفريقيا والثاني عالميا بعد فرنسا. المازيغية عبارة عن حبيبات يصنع من دقيق القمح الصلب أو الذرة أو الذرة البيضاء أو الشعير، ويطهى على البخار ويضاف إليه الخضر. وهناك في بعض المناطق نضيف سبع خضر بحيث يسمى بالعامية سبع خضاري. وهناك كسكس بالتفاية، يعني يضاف إليه البصل والعنب الجاف. بالنسبة للكسكس سبع خضاري نحتاج إلى كروم، جزر، لفت، طماطم، كوسة خضراء، كوسة حمراء، حمص، بصل. بالنسبة للتوابل فلفل أسود، زنجبيل، كركم، ملون غذائي، ملح، زيت زيتون، سمن. بالنسبة لطريقة تحضير الطبق كنضيفوا الدجاج أو اللحم زائد البصل، التوابل والزيت، وكنضيفوا بعض الخضر اللي كتحتاج مدة طويلة في الطهي بحال المكور، الجزر، اللفت. وكنخليوه ونضيفوا الماء الكافي، وفاش كيغلى عاد كنوضع السميد كنضيف له شويه ديال الزيت باش ما يلصقليش، وكنوضعوه في الكسكاس ونديرو يتبخر. فاش ما يتبخر كنفخوه على داك المطايب ونحلوها بيدينا باش ما تلصقليش، ونولي عاد نرجعها تفور مره ثانيه. ومن بعد نديروها في القصعه ونضيفوا الخضر الثانيه بحال الكوسه والكوسه الحمراء وطماطم ونخليوها تغلى. من بعد عاوتاني كنضيفوا الكسكس كنحلو بالماء والملحه، نحلو بيديا باش ما يتعجليش، ونرجعو عاوتاني للكسكاس لمده 15 دقيقه. ومن بعد فاش كيفور كنرجعو للقصعه، كندير له شي معلقه ديال السمن ونحلو وصافي. ومن بعد كيكون المرق جاهز، وكنحطو الدجاج في الوسط وكنزينوه بالخضر. أكلات الكسكس كنوجدوها أسبوعيا، كتكون خاصة نهار الجمعة أو في بعض المناسبات في الأعياد أو المناسبات الدينية وحتى في بعض الأعراس، وهو كيتكال جماعة. وللعلم هذه ثاني أكلة مفضلة لدى الفرنسيين، بحيث كتب عليه الرحالة الفرنسي شارل أندري جوليان في كتابه تاريخ شمال إفريقيا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. معلم بن علي. داير سيدي الحاج. الله يبارك فيك اخويا. يا تهلا لنا في هاد التنجيه، الله يبارك فيك، بارك الله فيك. راه بكري الله يخليك. بارك الله فيك. تهلا لنا فيها. نعم. داكشي ان شاء الله غادي نبرعوا. كي داير بخير؟ الحمد لله. بسم الله. وبدا التنجيه شحال هادي من عام وانت خدام فيها؟ الحاج شي 9 سنين او 10 سنين هكا. ايوا انت تعرف تاريخها بعدا؟ ايوا الحاج من عندك انت اللي تاكلها. ياك اخويا. انت غير تطيبها ما انا تاكلهاش. غير عافيه ونطيب. بسم الله. البدايه بالنسبه للاسم وبالنسبه للعائله ديالتنا هي تبدات انه جدودنا كانوا جاوا مع العلويين من تفيلالة المراكش واستقروا بمراكش مع العلويين، ومن ثم بقات العلاقه وطيده مع القصر الملكي.
الوالد ديالي خدم في القصر الملكي، ومن بعده انايا خدمت مع الحسن الثاني رحمه الله. كان تيشجع جميع الاكلات الشعبيه المغربيه البلديه، وبحكم هذيك المده اللي تيقضيها في مراكش كان تيقيم واحد شبه ساحه جامع عرفنا داخل القصر في الجنال الكبير، وتتهيئوا فيه المحلات بحال المحل ديال بيع الشواء وبحال المحل ديال الطنجيه. الطنجيه اصلها مصلوحي من طامصلوح، هي الصنع ديالها في طامصلوح، وهاد الطنجيه تتصايب عندنا في طامصلوح عند الفخاره. دوك الطنجيه معروفه بالنزاهه، تيتنزوا بها الصنايعيه، تيصايبوها بالفخار ويعمروها ويديوها تنزوا بها الطبيعه. هذا هو الدور ديال الطنجيه اش تصاوبات. الناس اللي تيصايبوا الصماطه اللي هي البلغه ديك الساعه اللي سائده، تتكون واحد الورشه عباره على واحد المعمل صغير اللي تنقولوا دروكا معمل. ديك الساعه كانت تتسمى بالفنيدقه، وهذيك الفنيدقه تتكون فيها مجموعه ديال الصناع خاصين غير بهذيك البلغه. هذوك الناس يخصوا واحد الفرد منهم اللي هو تيتسمى النصاب. نقولوا ماشي ذاك النصاب، ولكن النصاب اللي هو تيعتني بالنصيب ديال الطنجيه. لا، النصاب هذا تيعتني غير بالنصيب ديال الطنجيه، وتيديها للفرناتشي. تطيب الطنجيه فوقيت الغدا تيجيبها من الفرناتشي، وتيتجمع هذيك المجموعه ديال هذوك العمال وتيخويو ديك الطنجيه وتيتغداو بها. هذا هو التاسيس ديال هذيك الطنجيه. واسبوعيا نهار الجمعه كان يوم عطله، تيهيئوا نيت هذيك الطنجيه وتيخرجوا بها النزاهه، تيخرجوا بحال ايات. بسم الله يعطيك الخير. صحه والراحه الحاج. ياك جاك تاع الفرات يا الحاج. لا داكشي هو هذا. الله يعطيك راه الخير. عام سيدي راه طيب غير في الرماد. الطنجيه تطيب وتا يطيب. الطنجيه هي معروفه بنت الرماد. علاش يقولوا لها بنت الرماد؟ لأنها تطيب في الرماد، تيصيبها الفرناتشي في الرماد، تطيب على شحال. والوقت ديال الطنجيه هي من ساعه ونص حتى 4 السوايع. السلام عليكم سي محمد، هاكي دايره سي بخير؟ الصحه لاباس؟ مهنيه؟ الله يبارك فيك اخويا، بارك الله فيك اخويا. خصاتنا شي حاجه ديال الطنجيه، غادي خصنا شي حاجه من الصغيره. الماينه وصغيره هي ودي سيدي الحاج. شحال العدد؟ واخا ودي سيدي الحاج. انت هذيك صغيره؟ واخا الحاج ان شاء الله باذن الله. لا صافي يكون هاني كما القاعده. بلا ما نسلم عليه وقول لي طلع لنا في الطنجيات، وقول لي طيب داكشي مزيان وما يعطيهاش العافيه غير الرميضه. واخا بابا الحاج الله يرحم الوالدين. احسن اللي كيف ورجع برا خرج على بقينا مطلعين عليها. ما الطنجيه هي مراكشيه ومختصه، يعني الرجال اللي كانوا تيصنعوها، الرجال هما اللي تيطيبوا هذيك الطنجيه. وهي الطريقه نتاع الطياب ديالها ماشي بحال ما تطيبش في الدار، تطيب في الفرناتشي. بنت الرماد هي بنت طامصلوح، هي الطنجيه مختصه تتصنع في طامصلوح، يعني الجوده ديال الطراب ديالها. دابا الحمد لله الطنجيه ما بقاتش مقتصره على مراكش، يعني الطنجيه راه ولات عالميه الحمد لله. كانت مقتصره على المغرب وعلى مراكش بالضبط. دابا فين ما مشيتي في اي ريستورون في اي اوتيل تلقى في القائمه نتاع الاطعمه ديالهم طنجيه، والطنجيه مغربيه. الشكل نتاع الطنجيه جاي من الطريقه نتاع الطياب ديالها، حيت ماشي ما كطيبش هي على البوطه، تطيب هي بالرماد. وباش ما كان القطر ديالها صغير ما كتحكمش فيه العافيه. بنت الرماد راه ثقافه، بنت الرماد اسطوره، بنت الرماد يعني تراث شعبي. بنت الرماد راه الحمد لله يعني كبره مع المراكشيين، يعني اي اسره مراكشيه ومغربيه يعني ذاقت الطنجيه وطيبات الطنجيه وتبنات بالطنجيه.